محمد بن الحرش غيقول المجرمين ما كتعرفوا والو. غتشوفوا واحد القتال اللي معروف في المغرب وخاصة بمدينة جديدة، غادي ينوض الرعب في سنوات التسعينات في بائعات الهواء بمدينة الجديدة. محمد بن الحرش كان خدام على راسو بحال اي مواطن مغربي عزيز على الناس، كيدخل خاطر بنادم بظرافته بحلاوه لسانه. كان خدام بالجرف الاصفر بمدينه الجديده. سنة 1993 مدينة الجديدة غادي توقع فيها واحد الجريمة اللي مروعة بزاف في الدرب اللي كيتسمى بدرب عنقني أو عنقني. كانت واحد السيدة تماك اللي سميتها عايشة ساكنة بوحدها. واحد النهار الجيران حتى كيسمعوا الغوات عن هذيك عايشة في الدار ديالها. مشاو الجيران دخلوا هما كيلقاو عايشه غارقه في دمها ومضروبه لكرشها ومضروبه راسها. الجيران تروعوا كل شيء تخلع بزاف. شكون دار هاد الفعله؟ ما لقاوش شكون هو اللي دار هاد الفعله، وعايشه ماتت الله يرحمها وكانت هذه اول ضحيه. عايشه كانت معروفه بالدرب في الدرب من بائعات الهواء. راكم عرفتوا الخوت شنو يعني قصه بهاد بائعات الهواء؟ يعني ديال روسهم. جاو البوليس، الجيران بلغوا بالجريمه. ملي وصلوا البوليس هما كيقلبوا على اي دليل ولا اي حاجه كتقربهم للمجرم. لقاو عايشه شبه عريانه وغارقه في دمها ومضروبه بجوج ضربات، وضربه راسها وفيها طعنات في الكرش ديالها. هذيك الضربه في الراس يمكن غتكون مضروبه بجعبه، غتكون مضروبه بحديده بحال داك الشيء، المهم راه مضروبه في راسها. وفي سنه 1993 ما كانوش دوك الوسائل ولا مويان باش عند الشرطه بزاف باش يقدروا يتبعوا المجرم ويلقاو دغيا دغيا. كان داك الشيء محدود، الامكانيات محدوده، ماشي بحال دابا. دازت مده على الجريمه اللي ماتت فيها عائشه. واحد النهار البوليس حتى كيلقاو عاوتاني واحد السيده اللي سميتها امينه، وحتى هي من بائعات الهواء، يعني ديول راسهم، حتى هي ميته وميته بنفس الطريقه. هنا البوليس فهموا مزيان انهم قدام واحد اللي كيقصد بائعات الهواء وكيقتلهم وهو نفس المجرم. اخبار انتشرت في مدينه جديده، كل شيء ولا مخلوع، وخاصه بائعات الهواء ديال مدينه جديده. كل شيء خايفين على راسهم، هنا غادي يخرج لينا السفاح، هنا غادي يخرج لينا السفاح. كل شيء ولا حاضي راسو. هاد السفاح الخوت اختفى لمده سنه ما دار والو. هنا كيقولوا الناس ربما تشد، ربما مات، ربما هاجر المدينه، ربما انتحر، ربما وقعت فيه شي حاجه، بنادم ارتاح شويه. لكن واحد النهار كيلقاو واحد السيده ميته هي وبنتها بنفس الطريقه، وحتى هما من بائعات الهواء. هنا كل شيء عرف بان السفاح رجع، وخاص بنادم يدير اتونسيون من هاد السفاح شكون هو. البوليس ضاعفوا الجهود ديالهم، ولاو كيحققوا وكيجيبوا اي واحد مشبوه في امره كيحققوا معاه، ولكن بدون جدوى. لكن واحد النهار ويات البوليس جاتهم واحد الخبار بان ديك السيده وبنتها اللي ماتوا مؤخرا كان عندهم واحد المشكل مع واحد جوج ديال الناس. جابوهم وداهم السجن ديال القنيطره تماك باش يحققوا معاهم. للاسف الشديد هاد الجوج تحكموا بالمؤبد وضربوا فيها 9 سنين سجنا، والمجرم الحقيقي مازال حر طليق عايش حياته. لكن في سنة 2003 الجيران والناس عاوتاني حتى كيسمعوا الغوات عاوتاني في واحد الدار. هبط بنادم كيجري لقاو ان داك الباب مفرقع، شي واحد ضربو فرقعو. مع دخلت مو غاديين داخلين مو لقاو الضحيه جايه خارجه شاده في كرشها مضروبه ودماياتها كتسيل، وكانت كتغوت راه في السطح، يلا عتقوني، يلا شدوه. الدراري ديال الدرب اللي كانوا رجاله وتبارك الله عليهم وتحيه لولاد الدرب كاملين، الناس ديال الاحياء الشعبيه خاصه، ملي كيلقاو شي شفار ولا شي قتال ما كيزقلوش، طلعوا عنده لقاوه مخبي في واحد البلايصه في السطح. قالوا لي غادي تريح ولا غادي تخرج على راسك وغتموت في بلاصتك. راه عيطوا لي للبوليس، البوليس جاو شدوا هاد السفاح اللي روع المدينه.
بداو كيحققوا معاه بحال اي مجرم لكن بدون جدوى، ما بغى يقول حتى شي حاجه، ما بغى يعترف حتى بشي حاجه. سيمانه هما في التحقيق، دازت سيمانه. في واحد النهار هاد السفاح قرر انه ينتحر ودار شي حاجه باش ينتحر، وداو للسبيطار وقدروا يعتقوه في اخر اللحظات. هنا محمد بن الحرش حس بالندم وشداتو الكآبه وعرف راسو غلط، وبدا كيعترف بالجرائم ديالو وكل وحده كيفاش تدار تقتلها، وكيعود بالتفاصيل وبدا كيعترف وحده وحده. وهنا الخوت ظهر الحق وزهق الباطل، وكل روح عزيزه عند الله من بعد سنوات بان الحق. وهذوك الجوج مساكن اللي ضربوا 9 سنين ديال السجن وصلت الوقت ديال العفو عليهم وخرجوا براءة. اتحكم على محمد بالإعدام سنة 1993. حس بالندم كيف ما قلت لكم، وطلب المسامحة من جميع العائلات، لكن فات وقت الندم. وطلب الرأفة وطلب الغفران، طلب كل شيء من عائلات الضحايا. وتحول من حبس قنيطرة إلى حبس مول البرقي. في واحد النهار راكم كتعرفوا الناس اللي كيكونوا محكومين بالاعدام كيكونوا عاطينهم الشومبر بوحدهم. جاو الحراس باش يفيقوا محمد، لقاو مول الامانه دا امانته محمد مات، الله يرحمه والله يغفر ليه على هاد الجرائم اللي دار. وهنا الخوت كتكون نهايه القصه. السؤال المطروح هنا كيكون واش محمد انسان طبيعي؟ كنتمنى تخلوا لي كومونتيرات وتعطيونا رايكم علاش ارتكب هذه الجرائم. انا شخصيا غنعطي الراي ديالي. المشكل كيجي مشكل نفسي اولا، ولا عقده كتكون في الصغر، ولا ربما هذا محمد عنده شي عقده من بائعات الهوى، ربما شي حد من العائله ديالو، ولا ربما شي حد اللي كان قريب ليه بزاف وكان كيبغيه غدرو. هادو فرضيات كنحطهم انا بوجهه نظر ديالي. غدرو ومشي في واحد الاتجاه اخر. هادشي اللي خلى محمد يكره بائعات الهوى. وربما الشخص اللي غدرو غيكون مرأة. علاش هو اتجه لبائعات الهوى وكيصفيها ليهم؟ كيف ما ممكن انها تكون شي وحده كان كيبغيها هي اللي غدراته وانتقم منها في هاد بائعات الهوى. هذه مجرد وجهة نظر ديالي. و الى قصه قادمه كان معكم عمر الوهابي. خلونا كومونتير لايك، تهلاو ليا في راسكم.